अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे दोस्तों, ये दरूद पाक जो बंदा जुम्मे वाले दिन बाद नमाज जुम्मा वहीं पे अपनी जगह पे बैठे और 80 मरतबा ये दरूद पाक मोहब्बत से और खाना काबा की तरफ मुंह करके ये दरूद पाक पढ़े, अल्लाह पाक उसके 80 बरस के गुनाह माफ फरमा देगा। दरूद पाक अगर पढ़ना ना आता हो तो इसको जरूर सुन लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य
محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي
محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي
محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي
محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما